حقق المنتخب البرتغالي الانتصار على نظيره الغاني ب3 أهداف مقابل هدفين في واحدة من المباريات المثيرة في بطولة كأس العالم قطر 2022. الشوط الأول كان سلبيا لعبا ونتيجة بين الفريقين، وانتهت أول 45 دقيقة بالتعادل الأبيض بدون أهداف وسط حذر من الجانبين. وكان الشوط الثاني مختلفا عن سابقه وشهد تسجيل 5 أهداف افتتحها القائد والأسطورة كريستيانو رونالدو بعد مرور ساعة من اللعب. هدف البرتغال الأول جاء من علامة الجزاء بقدم اللاعب الواحد عبر التاريخ الذي سجل في 5 بطولات مختلفة لكأس العالم، بداية من نسخة عام 2006 بألمانيا. رد غانا جاء قبل ربع ساعة من النهاية عن طريق القائد أندري آيو الذي سجل هدف تعديل النتيجة مستغلا عرضية زميله محمد قدوس. ثم عاد البرتغاليون للتقدم بقوة بتسجيل هدفين في غضون دقيقتين. تقدم أولا جواو فيليكس في الدقيقة 78، ثم البديل رافائيل مع حلول الدقيقة 80. وفي الوقت الذي ظن فيه المنتخب البرتغالي أنه حسم اللقاء، قلصت غانا الفارق بتسجيل الهدف الثاني عن طريق البديل عثمان بوكاري الذي احتفل على طريقة النجم البرتغالي كريستيانو رونالدو، وأشار دقائق الوقت الضائع المقدر ب9 دقائق. صمدت البرتغال حتى صافرة النهاية وخرجت بأول 3 نقاط في منافسة المجموعة الثامنة، بينما غانا فشلت في الخروج بأي نقاط بعد مباراة مثيرة.